السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا ضعف في لفات أو حركة الزجاج، موتور زجاج السيارة الكهربائي. تمام. المهم حلينا المكنة زي ما احنا شايفين كده. دي المبينة، ودي طبعا جزء المخدات مغناطة دايمة. زي ما احنا عارفين لفات موتور الزجاج أو حركة الزجاج بالرفع والتنزيل ما هي إلا اختلاف في الجهد. يعني هو موتور واحد، طرف موجب بيجينا ده يبقى طرف موجب، طرف سالب. الموتور بيلف أو الموبينة دي بتلف لفات مثلا عكس عقارب الساعة، بينتج عنها حركة طلوع الزجاج. بتتغير الجهد في الأطراف دول، الموجب بيبقى سالب والسالب بيبقى موجب، والكلام ده بيقوم به المفتاح، تكة المفتاح يعني هو اللي بيقسم. بتتغير لفات او اتجاه لفات المبينة، بينتج عنها نزول الزجاج. اصل دي كده فكرة كده مع بعض. المشكلة حلينا لقينا الفحميات ضعاف زي ما انا شايفين كده. اذا امكن اي شربونات قريبة نعدلهم عشان خاطر حجمهم زي ما انا شايفين كده حجم صغير خالص. ممكن ما نلقاش الشربونات بتوعتهم ونلحمهم. وطبعا في هنا بيكون فيه استك، الاستك طبعا طلع مهتم ما ينفعش يركب تاني. عوضنا مكانه بشمع هنا كده وشمع هنا، عشان بيكون بس حشر لقاعدة الشربونات ما تحصلش ذبذبة. يعني الاستك كل وظيفته اللي هو قاعدة الشربونات، الفبرة اللي في ايدنا دي تبقى محشورة حشر، ما تبقاش فيها اي ذبذبة داخل الجزء ده. طبعا زي ما احنا شايفين كده ادي الشمع هنا وادي الشمع هنا، طبعا بمسدس الشمع زي ما احنا شايفين. في حاجة تاني برضو اللي احنا شايفينه ده مكثف. المكثف ده وظيفته اللي هو بيخزن شحنة. الشحنة اللي بتتخزن طبعا من الأسلاك برضو، يعني الجهد الموجب بيجي تمام بيتخزن بالمكثف، وبعد كده بينضاف للجهد نفسه. يعني نفترض كده ان احنا عندنا نقول 12 فولت نفترض. المكثف ده بيخزن الجهد اللي خزنه المكثف بينضاف لنفس الجهد. يعني هو بيخزن برضو من الجهد اللي جاي تمام برضو، بس لما بيتخزن بينضاف لنفس الجهد اللي هو الجاي للموتور، بيعمل تغذية جهد عالي. طبعا الكلام ده المهم في بداية الحركة، ان بداية الحركة هي بتكون اصعب حركة او اصعب او محتاجة جهد عالي شوية على الموتور او على الموبينة. دي وظيفة المكثف اللي هو معنا ده. تمام كده أخدنا فكرة مع بعض على النظام وعلى فكرة العمل وسبب العطل. بالنسبة لتركيب الشربونات طبعا بنحط السوست وبنركب الشربون. المصمم عامل حاجة زي بنة أو يعني شفة خفيفة، بنضغط على الشربونة بالداخل. بعد ما بنركب السوستة بتتحشر فيها الشربونة من الخارج، بتتحشر فيها يعني زي المنظر ده كده. زي هنا كده اهي، دي ممكن ظاهرة. الشربونة بتتحشر فيها بتثبت على الوضع ده، والسوستة بتداخل بيها. بعد ما بنركب المبينة بنضغط على الشربونة بتلامس النحاسة هنا، عشان لازم الشربونة تكون حرة عشان التلامس هنا كده. احنا ركبنا الشربونات وهي طبعا الوضع بتاعها محشورة هنا في البنة الصغيرة دي. وبعد ما بنركب المبينة بالوضع ده كده كده زي ما احنا شايفين، نحوش الشربونة من الحشر بتاعها اللي هو النظام التصميم، وبنبيت الجزء ده كله في هنا البرميل كده بالوضع ده. وبعد كده بنبيت في هنا اللي هو مكان المكنة الجزء اللي خاص بتحريك رفع الزجاج والتنزيل. تمام.
لكن الفكرة كلها في موضوع الشربونة عشان خاطر المكان ضيق، زي ما احنا شفنا كده. كده بيتنا المبينة وقالت الشربونات. بنضغط ضغطة خفيفة على الشربونة، بنحركها من مكانها، بتبقى حرة، أو بفعل السوستة اللي وراها بتضغط عليها بتلامس في نحاسة المبينة. هنا نفس النظام، بنضغط ضغطة خفيفة، بنحرك الشربونة من مكانها، بفعل السوستة اللي وراها برضو بتضغط عليها بتلامس. بنبيت الجزء ده هنا كده كامل معانا في الجزء اللي خاص بمكانة الرفع، وهنلم الموتور تاني. كده الموتور اتلم. زي ما احنا عارفين الرفع والتنزيل باختلاف الأقطاب، يعني ده القطب الموجب، طرف موجب، وده طرف سالب. هنشوف كده مع بعض. ادي ده الموجب هنا والسالب هنا، تمام. هنغير الأطراف، هنجيب السالب هنا، ادي السالب وادي الموجب، تمام. كده فكرة الرفع والتنزيل.